يطيح، يخسر اللي الناس اللي طلعوا معاه في ال live، وواحد يقصر، هو يقصر مع الناس اختي، هو هكذاك عقليته كيما بصح باش يطيح لك ما يطيحلكش. صح معليش، قال لي او قال لك حسني البارح واحد الهضرة وقعدوا يضحكوا هما، انا ما فهمتش واش قالوا. قال لك تباتي، هذه هضره واحد يقولها لبنت بلادو. اه هي لا، اختي لا، هذه ما هو قال لك. يقولها زعما اي واحد، انا نطلع معاه وديفا يقول لي تبيت، هذه هو انا يقولها لي، هذه الكلمة تاعها مشهورة اختي عزيزه، ماشي يقول لك تبيتي صافي يدير بلي حاجة اخرى. ما قالها لهاش، ما قالها لهاش. ما يقولها لكش اختي، هو يعرف مع من يقصر ويعرف مع من يخسر. قال لك يسموها، حنا قلنا له روفيه، هو قاعد يقول لك روزيه، عاود قال لك روكيه، ما فهمش اسمك، قعدنا نضحكوا. ماشي من قال لك تبيتي، لا راه عندك ال live تاع. يا ودي انا بداري يقول لك تبيت. تفرج ال live. قالها لي دركا فارس هو اللي قالها لي، انا ما نكذبش. شكون هذا فارس؟ شكون هذا؟ شكون فارس هذا؟ فارس اللي رسلتي لي معاه. فارس قالها لك، ايوا شو كان طلع. شكون فارس؟ شكون هذا فارس؟ طلع طلع فارس، طلع فارس. شكون هذا فارس؟ رشاد طلع فارس، حبيبي هو اللي طلع. كي قلت له. صادق، شكون فارس؟ شكون؟ ما عرفتهاش. اسد دخلي تفرجي rediffusion، عاودي تفرجي ال live، شوفي est-ce que قالها لك ولا لا. صح رفيع، رفيع سميني. اختي ما قلتها لك. معليش سمحي لنا صاي. صح سمحي لنا، زعما تقول لك. اسمع اسمع. هيا سمحي لنا، بالك حاجة، بالك هو هذيك كلمة هو يقولها اختي، زعما تاع تبيت ولا تبيتي، انا مضاري، انا راجل مضاري يقول لي تبيت، mais normal يضرب بيت، هو هكذا هضرت اختي. اما اي واحد يطلع معاه يعرف حسني ال live تاعك كي داير، صاي فهمتي؟ اي واحد يطلع مع حسني اللي يزعف ولا ما يطلعش معاه. رشيد راني زعما متاكد اني ما قالها. non اي واحد، انا كي يطلع مع حسني نعرف شنو غادي يقول، لا نحترم ولا نحترم مشاهدين ولا حاجة، ولا الناس نعرفوا بلي الناس تزعف منا ولا ما نطلعش معاه. بالك. وانا اصلا ما فهمتش واش كانوا يهضروا البارح، دركا فارس وين قالها لي. معليش اختي معليش، بالك هذا فارس هذا ما ديري عليه تي غير قال لك اختي ديري عليه، ما سمعتيش بودنك. انا ما سمعت، انا اصلا ما فهمتش. normal. كانوا يهضروا ما فهمتش. normal، معليش معليش، حسني تاعنا ماشي اللي خاصك. لا حسني. واري ça va حبيبي. الحمد لله اخو، هو اختي هو جا كيما كيضحكوا كاع هذا ما. هذا خليني نفهمها، روحي رفيا بنت اختك، رفيا رفيا. ها اخوي. سمعني بنت اختك، انا دار فيا قليل، انا اكثر منك، انا ما يديش فيا قليل انا، ها والله. انت ومن بعد انت كي قلتي ماما تسكتي، ماما تفرحي، ماما تضحكي، وانا اللي غاتني انا شنو نقول انايا؟ ها والله، ها والله انا نطيح بروحي، انا نطيح ما كاينش واحد يطيح. j'ai pas compris. رفيا، ها والله رفيا، ها والله. قال لك زعما انا ثاني داروا لك اكثر من هاك و normal، قالهم داري زايد طلعوا معايا وحدين يزعقوا بيا و normal. انا ما نكذبش عليك، نروح نقول لك انا بالك نزعق. ما تزعفيناش حسني، ها اختي ما تزعفيناش حسني، هاي ما تزعفيناش حسني، حسني هكذا ما تزعفينا كاع. انا شوف كلنا نحبوا نضحكوا كيما تقولوا انتم، كلنا نحبوا نزعقوا، ولكن مع ولاد بلادي انا شوفوا ما كاينش وحده فوق. يا اختي العزيزة هو تقصيرته كيما هكا حسني، اللي يطلع مع حسني تقصيرته كيما اختي، هو هكذا اختي فاهمه، هو هكا يضحك يلعب يزعق، حنا déjà نحس فاهمه موالفينا والفنا صاي احنا. راجل راجل تعرفيه ولا ما تعرفيش؟ vite fait ماشي بزاف. jamais شتي les captures تاع les vidéos؟ والله jamais. ما تبقاش تفهم، كي تتبعيه تعرفي تفهمي. هو يخدم كيما هو خدمته، هواية تاعه كيما هاك. هكا. هواية موهبة من عند ربي يعني. رفيع رفيع. ما لا حسني تبيت يعني ترقد. انا نرقد، انا والله غير نرقد، انا مشيت نرقد من نرقد من نص حتى الصباح والله. لا باش نفهمك انايا، باش نقول ما فيها والو رفيع، انت ما تشافي والو، ما تشافي ما والو. صح قاري انت ثاني، قاري باش تقولي احترام، انت ثاني نضايق ديري les vidéos وتخسري فيهم طيحي فيهم. واو قلتها بيني وبينك رفيع، قلت لك انا غير بيني وبينك، هذه قلت لك خليها privé، انا لا قلت لك، انا قلت لك غادي خليها privé. قردعنا واش هاد ال score؟ الله يبارك، قولي الله يبارك، اللي كنا انا ليكروج معاو. قردعنا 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 قردعنا. سمو حسني اختي، هذا سمو حسني، ما تعرفيش حسني ما تعرفي والو. شفتيها في روحك، ها والله. هيا ها. تبيتيها وراك انت عايشه دروك. حسني قردعتينا. زيد زيد كبسوا جماعة، كبسوا كاع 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 كاع. ها قردعوها. دي على فارس، دي على فارس يعاونك، عيطني له هو يعاونك. تعارك معاه، انا تعارك معاه درك هبطوا من ال live. اما يطيح معايا خطه اخرى ما تعاوديهاش. روفيا طلعي معايا خطه اخرى، غادي نربح عليك خطه اخرى ما تعاوديها، ما تجيش على les commentaires، ما تجيش على انت، ما تجيش على les commentaires، ديري عليا انا، هضري معايا. commentaire حسني ماشي les commentaires، هو قال لي حسني سب. الو. تيجي تطلع من قاعد يضحك البارح. واه تاع بالي. ارجو. يا واه. صح يا معليش، هو كيما هو ضحكه كيما هكا، ما ديريش عليه. ها والله انت ثاني روفيا، ها والله انت عندي انت ثاني انت اكثر منه، خليه هو يضحك وصاي. انت ما سمعتيش بلي اش قال، يا ضربي نحو سكتي، روحي معايا انايا، انت روحي معايا انايا، ما طلعيش معايا انت. صح روفيا. هذه هي. يا جماعة باش نحكموا، يا باش نحكموا عليهم، يا اللي كنا على واش تحكم انت؟ واش تحكم؟ هو الحكم كيلعبوا احكام، باينة بلي يلعبوا احكام. روفيا فريد رشيد فريد كليكونا على l'écran جماعة. هيا كليكو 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 عمي. حسني باش نحكموا عليها، باش نحكموا عليها. هيا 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 هيا. ولي هذه بشوف انا، ولي هذه بشوف. ما انا ما عندي 100. ما هي كيتعرفني. يا جماعة فتحوا double، فتحوا double، فتحوا double. يا جماعة حلونا ال double، حلونا ال double، زيدوا كليكونا على l'écran جماعة. يا تماك حسني تماك. ما تقوليش حسني. حلونا ال double، حلونا ال double جماعة، حلونا ال double. زاد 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 زاد، عندي وعندها، عندي وعندها. زاد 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 خالد هذا الشيء ما انا تخلي في حسني. ها هيا حلونا ال double جماعة، حلونا ال double. خليني اصاحبي خالد. زاد زاد زاد. كبسوا خوتي، كبسوا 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 كبسوا. خلي حكم في ال double جماعة، كلشي في ال double، كلشي يرسلوا في ال double، كلشي في ال double جماعة. يا جماعة دروك دروك في ال double، دروك كلشي في ال double. سكري حشاش صاحبي ونموت عليه. الوعرة ديك تسمي ديك باش نسمي، ما تلومونيش طهيرو، ما تقولوليش إلا وكلت ربي ما تلوموني، حق ربي تقولولي. نينا صغيرة كلها، نينا صغيرة والله كنا نسقسوا عليك، والله داو تخيل عليك نينا صغيرة. حسني اللي قد انتقام. كبسوا جماعة كاش. حسني اللي تحكم عليها، حسني تحكم عليها، حسني تحكم عليها، دير حاجة parce que خسرت معاك. رشيد اسكت انت معايا ولا دبر راسه حسني، دبر راسك راهي ليك. حسني انا خليني نحكم على روفيا، انا خليني نحكم على روفيا، تحكم على راشد. لا لا خلي حسني، parce que هو حسني انا مخسره معاه، خلي حسني هو اللي يحكم عليها. اسكت انت معايا ولا معاهم، قول لهم يكبسوا. انا مع واري. زيد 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 جماعة، زيد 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 مع واري. ودي زيد زيد عندك الحال، دبرت على روحك. لا رشيد انا مش بنحكم عليك parce que عندي حصانه معاك. ما كان ما دخلني. انت وحسني، انت خاصة مع حسني، قلتي حسني هيا ولا حسني دبر راس، حسني حكم عليها. مازال ما بغاش نحكم عليه، هو عنده حصانه معاه. باقي بزاف، ما باقيش بزاف. راني وجدت لك حسني. حسني خمم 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 حسني. ديك نخمم مليح مع روفيا وغادي شو ندير، نخمم غاية في عقلي نقولها روفيا بيني وبينك والله. صعب لها حسني، صعب لها parce que قلعت لك، صعب لها. واه شاكي دارت لك. لا هي ماشي قلعت لي، مشات ولا هي قالت لها غاتها، قلت لها محسوب انا ما فيها والو.